تبي تعرف تفاصيل عن المايونيز وتاريخه؟ تابعوا الحلقة. قبل ما نبدأ اليوم قصتنا وتاريخ المايونيز، لا تنسى تشترك، تفعل جرس التنبيه، تسوي شير، هذا أهم شيء عندنا. ونبدأ في تاريخ المايونيز. طبعا المايونيز لا يختلف عليه غبار، هو 3 مكونات أساسية: صفار البيض أو بياض البيض مع الزيت، الخل أو الليمون. هذه 3 مكونات رئيسية وأساسية في أي مايونيز. وقصة وتاريخ المايونيز، طبعا سووا لايك، اشتراك، فعل جرس التنبيه. سووا لايك عشان أعطيك قصتها وتاريخها. قصة المايونيز تعود إلى بداية القرن ال19. طبعا وين كانت فيه؟ كانت في فرنسا. ففي فرنسا رغم تعدد وصفات المايونيز وطريقتها إلا أنها تتفق على 3 مكونات رئيسية اللي قلناها من البداية: صفار البيض أو بياض البيض، والليمون أو الخل مع الزيت. هي 3 مكونات رئيسية رغم تعددها واختلافاتها، إلا أنها كلها تتفق على 3 مكونات رئيسية. ظهرت صلصة المايونيز في فرنسا طبعا بدايتها في قرون ال18. هي أخذت من إسبانيا وجزء من فرنسا. الوصفة السابقة لصلصة المايونيز اللي اشتقت منها المايونيز كانت موجودة في إسبانيا ومكتوبة في كتب الطبخ الإسبانية. طبعا هذا في نهاية أو بداية القرن أو في منتصف القرن ال14 ميلادي، مذكورة في كتب الطبخ الإسبانية. فكانت تسمى في الإسبانية الوصفة هذه أول آي أولي، اللي تعني الثوم والزيت. وانتشرت هذه الوصفة لوصفة أول آي أولي في فرنسا بحكم الحروب الفرنسية، فذكرت هي في كتب الطبخ الفرنسية الوصفة هذه الأسبانية في كتاب طبخ اسمه نيو آرت أوف كوكينج. هذا كتاب طبخ فرنسي، ذكرت في عام 1745 ميلادي. في عام 1756 ميلادي في إحدى حروب الفرنسيين استولوا على ميناء اسمه ميناء ماهون. تبنوا الطباخين الجيش وصفة الأول آي أولي الأسبانية، وغيروا في تركيبتها، خلوه بدال الثوم أضافوا له البيض اللي هو بياض البيض أو صفار البيض مع المكونات الباقية اللي هو الخل أو الليمون أو مع الزيت. فأخذوها معهم فرنسا. أعجبت الوصفة هذه في البلاط الفرنسي، والحكام في ذاك الزمان الفرنسيين أعجبوا بالوصفة هذه، فسموها الماهونيز. سموها بسبب ميناء ماهون، أسوة في ميناء ماهون، فسموها على الميناء نفسه فخلوها الماهونيز. قدم الطباخ الفرنسي والكاتب الفرنسي فرانسوا بيير وصفة المايونيز الحديثة الآن تقريبا ناكلها، يعني قريب ما ناكلها لنا. كتب وصفة اللي هو صلصة المايونيز اللي ناكلها الآن. طبعا هي تختلف من منطقة لمنطقة، من دولة لدولة. طبعا أتكلم على أوروبا، ما أتكلم عندنا هنا. فأتكلم عن أوروبا تختلف تركيبتهم ترى في المايونيز كثير. في ناس تكثر البيض، في ناس تخفف البيض، في ناس تكثر الزيت، في ناس تضيف لها الثوم. تم توثيق اسم المايونيز الحالي والحديث في عام 1815 ميلادي. تم تسميته مايونيز. طبعا تسميته مايونيز بحكم الشركات التجارية في ذاك الزمان ووصفاتهم وكتابتهم. واللي ما شاف حلقة الكاتشب يشوفها، فحلقة الكاتشب فيها بعض الشركات اللي بدأت تنتج الكاتشب ومن ضمنها المايونيز، فداخل على الخط معهم. اللي ما شاف حلقة الكاتشب يشوفها، وأنا بحطها في علامة الآي فوق يرجع يشوفها. في شركات أضافت المايونيز، بس إن سبب تاريخ تسمية المايونيز الحديث عام 1815 إلى يومنا هذا، تقريبا فوق أكثر من 200 سنة. إلى هنا ونكون وصلنا نهاية حلقتنا اليوم، حلقة المايونيز. طبعا اللي ما شاف حلقة الكاتشب يرجع يشوفها، هي مربوطة بالمايونيز. فإن شاء الله أنكم استمتعتوا، ولا تنسى اشترك، فعل جرس التنبيه، وسوي شير، ولا تنسى اللايك شير سبسكرايب لايك شير، وأكون لك من الشاكرين. فنشوفكم على خير وإلى اللقاء.